ما عندكش طفله ولا؟ Si, عندي بنتي الله يبارك. Ah non, jamais, الحرم يا رسول الله. دوكا عندنا normalement في 2024 مازال نشوفوا هذه الظواهر تاع ما نقولوش اسماء البنات. ما نمدش اسم بنتي ويستحيل نمد اسم بنتي. Normalement ما تقعدش معنا هنا، رانا زوج نساء هنايا. Ben c'est simple, تنوضي وتخرجي، هذا ما كان، ماشي انا اللي نوض اللي هذه تنوضي. العقليه الذكوريه. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يدلل الزوجات تاعو. Oui, mais les jeunes تاع درك ما همش صحابه. ها؟ Les jeunes تاع درك ما راهمش صحابه. تحمي اسم بنتك رايك، لكن ما تقولش المراه نوضي وخرجي. عطات رايها لانها حاضره هنا، كي ما تقدرش تناقش اللي تقول الناس نوضوا وخرجوا. لا توجد طريقه لاقناع الاخر نقول له نوض وخرج. مانيش لهنا باش نقنعك يا سيدتي. كاين اشياء واسمها الحياء، كاين حاجه واسمها الحرمه، كاين حاجه واسمها الخجل. اذا كان الانسان اذا لم تستحي ففعل ما شئت. اذا كان واحد تخلى عن الحياء تاعو واش